في الصليب بواسطة المسيح. فالمسيح جرد الشيطان، اتحبس، اتقيد. كان الأول أسد، دلوقتي كأسد. الأول كان حية، دلوقتي حية كحية. الأول كان حية، بعد كده كحية. الأول كان ليه قوته وسلطته وسيادته وتأثيره، لكن المسيح له كل المجد جرده من كل ناحية. عشان كده الكتاب بيقول في كلمة ربنا أكثر من مرة، سواء في مزمور 9 أو في صفانيا أصحاح 3، إن الرب بواسطة عمله حاضرا وماضيا ومستقبلا أزال العدو تم خرابه إلى الأبد. وفي المزمور يقول فدانا من يد العدو. وهنا قدامي في سفر صفانيا تحديدا أصحاح 3 وأيضا عدد 15 يقول الوحي هذه الكلمة: قد نزع الرب الأقضية عليك، أزال عدوك. وفي ميخا 7:8 لا تشمت بي عدوتي، إذا سقطت أقوم. عشان كده أنا عايز أديك 16 كلمة تلاحظهم وتفرح. كنت في بيت واتألمت ولقيت حالتهم متألمة جدا، وصليت يا رب أقول لهم إيه، فاديتهم 16 كلمة بوعود. وأنا هقول لك ال 16 كلمة دول بدون تفاصيل. أول كلمة أقولها لك وردت كثيرا في كلمة الله: لا تخف. مثلا في متى 14 ذكرت، في لوقا 1 ذكرت، متى 1، لوقا 2. تاني كلمة أقول لك لا ترهب، يشوع 1 اتقالت، يوحنا 14 اتقالت. تالت كلمة أقول لك لا تضطرب ولا يضطرب قلبك. رابع كلمة أقول لك لا ترتاع. خامس كلمة الرب بيقول لك لا أهملك. سادسا لا أتركك. الاتنين دول، لا أهملك لا أتركك، في عبرين 13. سابع كلمة لا تتلفت يمنة أو يسرة. تامن كلمة لا تهتم سواء بالغد أو غيره، متى 6 وفليب أصحاح 4. تاسع كلمة أشعياء 49 لا أنساك. الرب مش هينساك. رقم 10 لا يضعف قلبك، أشعياء أصحاح 7. رقم 11 نحمية 8 بيقول إيه؟ لا تحزنوا. تسالونيك الأولى أصحاح 4 برضو بيقول لا تحزنوا. رقم 13 في مزمور 91 لا تخشى من خوف الليل، ولا من سهم يطير في النهار، ولا من وباء يسلك في الدجى، ولا في الهلاك، ولا هلاك يفسد في الظهيرة. يسقط عن جانبك 1000 ربوات عن يمينك، إليك لا يقرب، إنما بعينك تنظر وترى مجازات الأشرار. ويل للأشرار شر، لأن مجازات يديه تعمل به. رقم 14 لا يقف إنسان في وجهك، في يشوع أصحاح 1 عدد 5. رقم 15 لا تدنو ضربة من خيمتك. أشكرك يا رب. رقم 16 في لوقا 12 لا تقلقوا. الحقيقة 16 حاجة حلوين قوي. أقول لك إيه؟ يا بختك، ما تخافش، مش هينساك، مش هيهملك، مش هيتركك. ما تقلقش، ما يضعفش قلبك. خلي بالك، اوعى يضعف قلبك. اتأكد ان العدو ده مهزوم. اتأكد محدش هيقف قدامك، لا يقف انسان قدامك. مين اللي قدامك وخايف منه؟
مفيش ضربة تدنو من خيمتك. ده كلام ليا قبل ما يكون ليك، وده وعود الرب. ما أعظمك يا رب. اوعى ترهب، اوعى تضطرب، اوعى ترتاع، اوعى تتلفت، اوعى تحزن، اوعى تخشى. عزيزي المشاهد الكريم، يعز علي جدا أن أتركك، ولكن عايز أطمنك، العدو محبوس، العدو مقيد، إبليس مهزوم. اوعى تعطي إبليس مكانا. قاوم إبليس فهيهرب منك. مهما كان بيجول عايز يلتمس وعايز يبتلع. ليه انت ضعيف؟ ليه انت تعبان؟ يوما فيوما، في برنامجك يوما فيوما خد قوة من الرب الآن. قل له يا رب أشكرك لأجل كل وعودك، مهما كانت موعد الله فهو فيه النعم وفيه الآمين لمجد الله بواسطتنا. وانت مشاهد العزيز، يمكن تكون لسه في دايرة إبليس، أبناء إبليس، أبناء الغضب، أبناء المعصية، أولاد اللعنة. ما تهرب لحياتك، ما تيجي تحتمي فيه، تيجي تصلي معاه وانت في مكانك. قل له يا رب أنا هقبلك مخلص شخص لحياتي. تعال صلي معاه. قل له يا رب يسوع اقبلني الآن. يا رب يسوع ارحمني. يا رب يسوع طلعني من دايرة الموت لأعيش معك في دايرة الحياة، من الظلمة للنور معاك يا رب، من أبناء إبليس لواحد من أولادك. اقبلني يا رب، خلصني يا رب، اديني حياة أبدية يا رب، طهرني من كل خطية يا رب. أثق فيك وفي صليبك وفي دمك. من اليوم أنا ملك ليك في اسم الرب يسوع، آمين. الرب معاك، ونشوفك بمشيئة الرب في حلقة أخرى من برنامجك يوما فيوما.